دونك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنكملو الكور ديالنا ديال لامورتيسمون. داكوغ دونك كنا في اللايف اللي من قبل درنا لامورتيسمون كونستون. دابا غنشوفو لامورتيسمون ديغريسيف. لامورتيسمون ديغريسيف سي ان سيستيم اللي لا بلوبار كيديرو دي زيرور فيه ما كيعرفوش يحسبوا به. دونك حاليا غادي نشوفو كيفاش شنو هو امتى جا هاد لامورتيسمون ديغريسيف، هاد لو سيستيم امتى بان، امتى ولينا كنخدمو به، شنو هما لي زيليمون اللي كنديرو عليهم لامورتيسمون ديغريسيف، وغنشوفو كيفاش كيتحسب، وغنديرو واحد لابليكاسيون كوم كوا كيفاش كنطبقوه على لي زيموبيليزاسيون. داكوغ دونك بالنسبه لهاد اللايف هذا غيستافدو منه صحاب الباك، سوا سيونس ايكونومي، soit gestion comptable, et aussi soit comptable pro, et aussi صحاب لا فاك S1 وكاين شي وحدين كيقدروا يديروا هادشي حتى ل S2، صحاب لو ان سي جي بروميير اني، صحاب لو اس تي، صحاب لوف بي بي تي بروميير اني، technicien comptable et aussi gestion première année, technicien comptable première année, finance et comptabilité première année, d'accord, et finance comptabilité également première année. D'accord. Donc يلا les j'aime et les partage باش comme ça اننا نحاولوا. دونك نبداو على بركه الله. دونك كيف قلنا ان dernier لايف كنا هضرنا على l'amortissement constant، دابا غنهضروا على l'amortissement dégressif. d'accord. donc l'amortissement dégressif c'est tout simplement هو واحد لو سيستيم فيسكال. d'accord. بالنسبه غنمشيو لواحد لارتيكل داكوغ في لا لوا د فينانس كيقول لك ان هاد لامورتيسمون ديغريسيف تاسس لينا سنه 1994. داكوغ هاد لامورتيسمون ديغريسيف تاسس لينا داكوغ في 1994 sur l'option de le système d'amortissement dégressif. دونك هاد لامورتيسمون ديغريسيف قلنا انه تاسس في 1994 بوغ لي زيكيبمون اللي تشراو وبداو كيتحسبوا، بداو كيتحسبوا ولا بداو كيتحسب عليهم هاد لامورتيسمون ديغريسيف نهار واحد في شهر واحد 1994. يعني اش بغا يقول لك هنايا؟ بغا يقول لك ان لامورتيسمون ديغريسيف بدينا كنطبقوه من نهار واحد شهر واحد 1994. دونك في كاع الشركات في هذا العام في هذا لادات هادي بداو عندهم لو دغوا ولا عندهم الحق انهم يطبقوا هاد لامورتيسمون ديغريسيف الى بغا. داكوغ هادشي في لا لوا د فينانس. سو سيستيم دوريجين فيسكال. داكوغ راه بدينا واقيلا الدرس وما تبقاش غتشوف فيا نوطي هادشي اللي كنقول لك. Silence s'il vous plaît. Ce système d'origine fiscale permet un amortissement décroissant, c'est-à-dire les annuités étant plus fortes au départ. اش بغا يقول لك هنايا؟ وحل معايا دماغك الله يخليك. بغا يقول لك هنايا ان بالمقارنه مع l'amortissement constant l'amortissement dégressif اش كيدير لينا؟ كيخلي لانويتي اللي كنحسبو في كل عام انها في البدايه كتكون بلو فورت، كيكون لو مونطون ديالها عالي، ولكن بارابور لي زاني كتبقى غادا وكتنقص، ماشي بحال لامورتيسمون كونستون كيف شفنا. لامورتيسمون كونستون فاش كنحسبوا لانويتي ولا فاش كنحسبوا لامورتيسمون كل عام داكوغ كتشوفوا ان لانويتي ديال هذاك الماتريال في لامورتيسمون كونستون كتبقى ثابته. باغ كونطخ في لامورتيسمون ديغريسيف فاش كنحسب لانويتي بارابور لي زاني كتكون في الديبي
بلو فورت، ولكن بارابور لي زاني غادا وكتنزل. داكشي علاش قال لك هنايا هو واحد لو سيستيم فيسكال كيسمح ان امورتيسمون ديكرواسون. ديكرواسون هي العكس ديال كرواسون. ديكرواسون هي كنت غادي طالع غادي ونازل. دونك لي زانويتي كيكونوا بلو فور او ديبار، مي بارابور لي زاني كتنزل. هادشي غنشوفوه في لو طابلو دامورتيسمون. داكور. دونك هنا لي موبيليزاسيون، هنا غادي نشوفوا لي زيموبيليزاسيون اللي كيطبق عليهم l'amortissement dégressif. Parmi les éléments qui sont l'amortissement dégressif, il y a les immobilisations en non-valeur, les constructions et les voitures personnelles. Les immobilisations en non-valeur, c'est-à-dire le plan comptable, d'accord, ou l'actif immobilisé, ou donc هادو هما لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، c'est-à-dire هادو كاملين ما كيطبقش عليهم لامورتيسمون ديغريسيف. داكوغ. بالنسبه لي كونستركسيون اي اوسي لي فواتور بيرسونيل ما كنطبقوش عليهم l'amortissement dégressif. Les mobilisations en non-valeur, les constructions et les voitures personnelles sont exclues de la pratique du système dégressif. علاش؟ parce que la valeur ديالهم كتكون كبيرة بزاف. فهمتوا دابا؟ مزيان. دابا غادي نمشيو وغادي نتعلموا وغنشوفوا كيفاش كنحسبوا لو طو دامورتيسمون ديغريسيف. وسمعنا ولدي الله يخليك، هنا راه بدينا كندخلوا للمعقول. دونك لو طو ديغريسيف اش كيساوي؟ كيساوي هو 1 على ان فوا 100 فوا الكويفيسيون. دورت لك على هادي علاش؟ حيت قبل كنت قلت لك ان لو طو كونستون في لامورتيسمون كونستون. فاش كنبغي نحسب لو طو كونستون كنشد 1 على ان كنضربها في 100. غتقول لي شنو هي ان؟ ان ولدي هي لا دوغي دو في. داكوغ. و100 كنضربها باش كيعطيني لو بورسونتاج. دونك الا قلتي هذا هو لو طو كونستون، داكوغ، غتقول لي كيفاش غادي منين غنجبد هاد الكويفيسيون. انا درت لك الفلاش هنا وغنقول لك ان لو كويفيسيون عندها علاقه بان. شنو هي ان؟ هي لا دوغي دو في. دونك الا كانت عندك لا دوغي دو في كتراوح ما بين 3 سنين و 4 سنين، سيتادير الا كانت عندك 3 سنين ولا 4 سنين، راه الكويفيسيون كيكون 1.5. وإلا كانت عندك لا دوغي دو في اللي هي ان هي 5 سنين ولا 6 سنين، كيكون الكويفيسيون اللي غتضرب فيه لو طو كونستون هو 2. وإلا كانت لا دوغي دو في ان كثر من 6 سنين الكويفيسيون كيكون 3. فهمتي؟ نعاود لك باش يثبت لك داكشي في دماغك، ولكن حل معايا دماغك الله يخليك. لو طو دامورتيسمون ديغريسيف سي سامبل. كنشد لو طو ديغريسيف بلوطو كنشد لو طو كونستون كنضربو في الكويفيسيون. ولا كتقول لو طو ديغريسيف كيساوي لينا 1 على ان، كنشد 1 كنقسمو على لا دوغي دو في كنضربو في 100 وكنضربو في واحد الكويفيسيون. هاد الكويفيسيون باش غتبقى عاقل عليه؟ اول حاجه عقل على 1.5 2 3. 1.5 2 3 هادي ديرها في دماغك. الا كان ما بين الا كانت لا دوغي دو في 3 سنين ولا 4 سنين راه الكويفيسيون كيكون 1.5. الا كانت لا دوغي دو في هي 5 سنين ولا 6 سنين دونك الكويفيسيون كيكون هو 2. ولا لا كانت لا دوغي دو في اكثر من 6 سنين لا الكويفيسيون كيكون هو 3. مزيان؟ تري بيان. دونك دابا غنشوفو اكزامبل باش داكشي تميتريزا في دماغك. ليكزامبل اش كيقول هنا؟ كيقول لك عندنا واحد لا دوغي دو في ديال واحد الماتريال، داكوغ، 5 سنين، داكوغ.
لو طو ديغريسيف ديالو باش نحسبو اش غادي ندير؟ غنشد 1/5، ولكن قبل ما نحسب لو طو ديغريسيف خاصني نعرف الكويفيسيون شحال عندي لا دوغي دو في 5 سنين. فين كاينه 5 سنين؟ كاينه هنا. دونك الكويفيسيون هو 2. دونك من نبغي نحسب لو طو ديغريسيف كنشد 1/n فوا لو 100 فوا الكويفيسيون. دونك n هي 5، 1/5 كنضربو في 100 وكنضربو في 2. علاش 2 هنا؟ حيت هي الكويفيسيون، لان عندنا هنا 5 سنين وكيقول لي الا كان 5 سنين ولا 6 سنين الكويفيسيون كيكون 2. ها هو. دونك لو طو ديغريسيف الا شديتي فيريفي معايا في الكالكول هادي غتعطيك هي 40%. داكوغ؟ كيبان لكم مزيان؟ واش كيبان لكم مزيان ولا ما كيبانش لكم؟ واش ما كيبانش لكم دابا؟ دابا مزيان؟ واش كلشي كيبان ليه؟ كلشي كيبان ليه؟ عطيوني شي انديس بالله واش كيبان ولا ما كيبانش؟ كيبان. تري بيان. دونك نكمل ولا نعاود الشرح؟ فهمتوه لحد هادشي اللي قلت دابا؟ فهمتوه؟ غنكمل ياك؟ وي مزيان. تري بيان. فوالا. دونك نمشيو لواحد لانفورماسيون اللي هي درتها لك هنا باش نبدا لك بها. فاش حسبت لو طو ديغريسيف خاصك تعرف ان من وراك خاصني نحسب لانويتي سولون لو سيستيم ديغريسيف. اش كتساوي لانويتي فاش كنت كنحسب لامورتيسمون كونستون؟ كنقولوا هي لا فالور دوريجين فوا لو طو كونستون. ولكن هنا في لامورتيسمون ديغريسيف غتولي تقول ان لانويتي ديغريسيف كتساوي هي لا باز دو كالكول فوا لو طو. علاش لا باز دو كالكول؟ من بعد غنشرح لك في الطابلو. لان لا باز دو كالكول كتبدل بارابور لاني، ماشي بحال لامورتيسمون كونستون. لامورتيسمون كونستون لا فالور دوريجين كتبقى ستابل. ولكن هنا فاش كنبغي نحسب لانويتي سولون لو سيستيم ديغريسيف كنشد لا باز دو كالكول. انا نقولها لك من بعد شناهي هاد لا باز دو كالكول فوا لو طو ديغريسيف ولا لو طو ا روتونير. من بعد غنشرح لك مزيان. دونك كادري هادي وكادري هاد لو طو. وهنا عطيتك اكزرسيس باش تفهم. هنا غنشوفوا واحد لو بروميير كا numéro 1 acquisition au début d'exercice le 1-1N. هنا غنشوفوا واحد ليكزامبل ديال ان الشركه اللي تعطاك اكزامان واحد الماتريال تشرى في البدايه ديال العام. ها كيفاش غتحسب ليه وها كيفاش تعمر ليه الطابلو دامورتيسمون ديالو. تبع معايا، خذ معايا ليكزامبل او ميم طون وغادي نشرح لك. soit un matériel acquis le 1-1-2010 بحال هكا غيعطيك في ليكزامان pour 400,000 درهم. هذه لا فالور دوريجين ديالو اللي غنعتبروها اول عام هي لا باز دو كالكول. دوغو دو في ديالو مده العيش ديالو ولا مده الاستعمال ديالو هي 5 سنين. كيجي هنا ويدير لك فيرغول امورتيسمون ديغريسيف. الا جا هنا دار لك لامورتيسمون ديغريسيف راه خاصك تخدم بلامورتيسمون ديغريسيف. هنا الطرافاي افير شنو هو انه غادي تصوب لو طابلو دامورتيسمون ديغريسيف. داكوغ؟ دونك شوف معايا هنا غادي ندير معاك لا كوريكسيون ياك ديال هاد لابليكاسيون ولا ديال هاد ليكزارسيس، وغادي نخلي لك واحد دوزيام ابليكاسيون نفسها تريني فيها في الدار ان شاء الله. داكوغ؟ دونك وتبع معايا دابا باش نوريك كيفاش غادي تحسب وكيفاش غتكالكولي لي زانويتي سولون لو سيستيم ديغريسيف. داكوغ؟ وغادي نوريك كيفاش تعمر الطابلو.